السلام عليكم. هاد الوصفة هذه حصرية على اليوتيوب، شي حاجة top ديال ال top. تابعوا معايا المقادير وطريقه التحضير وانا كنخدم معكم وانا كنشرح. هنا عندي واحد الصدر ديال الدجاج قطعته كما كتشوفوا بهذه الطريقة هذه، وعندي حبه ديال البصله ماشي متوسطه، ماشي كبيرة بزاف وماشي صغيرة بزاف، قطعتها حتى هي رقيقه. هنا عندي 250 غرام ديال الروز، هذا الروز الاصفر، روز glacé، كنغسلوه مزيان مزيان حتى كنحيدو منه كاع النشا اللي فيه. هنا كنكون درت الماء تيغلى، درت فيه واحد نص معلقه صغيرة ديال الملحة، وغادي نضيف الروز. صافي غادي نخليه يتسلق. هنا غادي ننتقل المقله، غادي حطيتها على النار، درت فيها واحد شوية واحد معلقه ديال الزبدة، الا ما كاينش الزبدة ديروا الزيت، المهم الشيء هذا كيبقى اختياري، كيبقى كل وحده وكيفاش. راه الطبخ راه ما عندوش قاعدة وحده الصراحة، راه كل وحده اللي بغات شي مذاق ديرو وصافي. هنا كنضيف البصله باش غادي تشحر، واحد نص معلقه ديال معلقه صغيرة ديال الخميره، نص منها، لان راني درت الملحة في الروز. غادي نخلط المكونات مع بعض. وهنا ضفت الدجاج، واحد شوية ديال الابزار، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال الخرقوم ماشي بزاف، غير واحد ربع معلقه وصافي، واحد شوية ديال زريعه القزبر الا كانت، الا ما كايناش ماشي مشكل. هنا غادي نضيف واحد ملعقة صغيرة ديال la sauce soja. كنا كنعرفوا ان la sauce soja والروز كيتواتاو بجوج، يعني كيجيو رائعين. فكما قلت لكم هذه الوصفة هذه راها حصرية عندي، انا دائما كنبقى نتخيل المذاقات وكنجمعهم وكيجيو ممتازين. هنا عندي الوريقات ديال الصبانيخ، غادي نضيفهم على الدجاج. طبعا الصبانيخ خصهم غير دقيقة واحدة وصافي، حتى كيكونوا دغيا كيهبطوا دغيا كيطيبوا، خصوصا هما مقطعين رقاق. كنخلطوا كلشي مع بعض. والروز هنا راه كيكون صافي راه تسلق، والروز خصو يطيب مزيان، خصنا نشوفوا الروز بدا كيتعلك، يعني بدا كيتعجن، ما خصوش يبقى واقف قاصح. السر ديال هاد الوصفة التعليكه اللي يعني راه كنتناولوها وكنحسوا بديك التعليكه ممتازة. هانتوما كتشوفوا الروز كيفاش راه طايب، راه تشرب الماء ديالو تماما. وهنا غادي نضيف واحد العلبة من الكريمة ديال الطبخ من فئة 200 ملي. غادي نخلطوا كلشي مع بعض. صافي حتى كندمجوا مزيان المكونات مع بعضياتهم. وهنا غادي نضيف الروز اللي كيكون مسلوق كما قلت لكم، مسلوق مزيان مزيان. هاد الاكلة هذه المذاق ديالها الصراحة مذاق خرافي، كتجي بنينه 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 بزاف، واحد التعليكه ما نقولكمش، وسهلة يعني راها كتوجد في الحين وخفيفة هكا العشاء وحتى الغداء. وهنا غادي نضيف شوية ديال الفرماج على حسب المتوفر، غادي نخلطو كلشي صافي، وغادي نطفيو على المقله ديالنا. وهنا شوفوا ليا في التقديم، شوفوا ليا الفرماج كي كيطلق الخيوط، شوفوا ليا كيفاش دايب، يعني راه هاد الوصفة هذه ممتازة الصراحة. الا جربتوها انا مأكده غادي تولي معتمدة عندكم، خصوصا العشاء كتجي خفيفة هائلة ممتازة بزاف بزاف بزاف، وكتبقى وصفه سهلة وسريعة التحضير، والمكونات يعني في المتناول، راهم موجودين في كل دار. يعني دابا الدجاج راه رخيص والروز رخيص الحمد لله، يعني الخير موجود، خصنا غير نبدعوا وهكذا نبتكروا بالافكار ديالنا، نقدروا نصنعوا شي حاجة اللي كتكون بنينه بزاف. كيكون هذا هو الشكل النهائي. كنتمنى يعجبكم الفيديو، الا عجبكم ما تنساوناش بال like والاشتراك. الى اللقاء.